السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نحاول نشرح لكم ال constateur جديد ديال Pigma اللي سميتو Pigma Live V1، يعني live، يعني النتائج او les résultats ديالو تيكونوا مباشرين في الموقع، يعني غير تيت constata الحمام عندك، كتدخل الموقع كتلقى les résultats ديالك live، يعني بالخاتم ديالها، ب la vitesse، بالمسافه، يعني la résultat live، يعني ما كتساينش شي يكون شي triage او شي حاجة من هذا القبيل، يعني résultat live. وبالنسبة لهذا ال constateur ممكن تخدموا مع l'application ديالو اللي هي اللي تت synchroniser مع ال site باش كتشوف les résultats ديالك في ال site live. تيخدم بلا batterie، يعني كت charger وكتحطو، يعني تيبقى خدام. La charge ديالو كيشد تقريبا شي 7 ايام. Les magnétiques ديالو حتى هما يعني عادي، les magnétiques عاديين بحال les magnétiques اللي كتشوفو، يعني متوفرين في المغرب. يعني هاد ال constateur الصنع ديالو محلي، يعني في المغرب، يعني اي حاجة متوفرة لك في المغرب، يعني ما كتلقى لا مشكل لا حتى حاجة باش تقتني هاد les magnétiques او les plaques، les tables ديال les constateurs. كذلك ما كيتكونش من بحال les constateurs التقليديه، كتلقى la plaque وعاد كتلقى ال constateur ديالو. هذا كتخدم la plaque فيها les constateurs وفيها كلشي، يعني هنا فيها كلشي. غنحاول ندير لكم واحد التجريب. اولا كتحل l'application ديالها، هي سميتها Pigma Live، كت connecter ها مع هذا، يعني هذا كيخدم بالبلوتوث، كت connecter ها بالبلوتوث. هنا كندخلو كنعزلو البلوتوث ديالنا، كنكون déjà دخلناه من هنا، كتكون déjà دخلتيه، كتجي هنا كتلقاه كت connecter معاه. Alors une fois كت connecta كتشعل البوله خضراء. دابا نبداو ال constatation. Une fois كدوز صافي كتسجل. كنتي م connecté كتصيفط لك، ما كنتيش م connecté كيبقى داكشي كيتسجل حتى تجي ت connecter ها مع التليفون وعاد كيت synchronisa مع le site. يعني كان ملي كت connecter ها مع التليفون automatiquement كداكشي les résultats كتلقاهم في ال site مباشرين. دابا هنايا كانت هاد ال constatation عندنا الاولى، هنا ما عندناش الانترنت، الانترنت مقطوعه، يعني كان les constatations كدوز هنا كتسجل عندك هنا في التليفون حتى تطلق ال connexion عاد كيمشي داكشي لل site. بحال هادي هنايا، هادي déjà مشات لل site، يعني كتلقاها بالزرق مثلا، وهنايا اللي باقا ما مشاش في ال site كتلقاها بال gris. هنا le nombre de constatations اللي درتي اليوم، يعني العدد اللي ت constata عندك في هذا النهار. مثلا هنا عندنا جوج ديال les pigeons اللي ت constata و عندنا في هذا النهار. المهم كاينه الطريقة الاولى هي ملي كتكونش connexion عندك في التليفون. نحاولوا نديرو واحد التجربة. ها هما ثلاثة ديال les pigeons، ما كايناش الانترنت، غنطلقوا الانترنت. الانترنت جات، automatiquement كيت synchroniser او مع ال site، يعني ما كدير حتى شي حاجه، هي راسها كت synchroniser داكشي مع ال site، تمشي كتلقى ال résultat ديالك live في الموقع. مثلا نحاولوا نقطعوا ال connexion، نخرجوا كاع من l'application، تقطع ال connexion، ما كتبقاش هنايا بولا بالخضر شاعله، كتولي بالحمر، يعني ما شي هذا constateur ما م connecter اش مع التليفون. دابا ن constater و شي ثلاثة اخرين. هنا ملي ت constater او هما دابا مسجلين هنايا في ال constateur. Alors une fois كندخلو l'application خصنا الانترنت، كنت connecter او مع ال constateur ديالنا، automatiquement هذوك les constatations اللي درناهم هما جاو ثلاثة. Automatiquement هما جاو كيتسجلوا هنايا، automatiquement كيمشيو لل site نيشان. في حالة ما كانش الانترنت تيبقاو يتسجلوا عندك غير هنايا. نحاول نقطع الانترنت. كذلك كيتسجلوا بالاجزاء من الثانيه، يعني محقق، يعني حتى الساعة ال constateur تيكون déjà محقق، ما كتحققوش الجمعية ولا كتحققوا بال GPS ولا الماستر او شي حاجة من القبيل. Automatiquement constateur ديما محقق مع l'application، مع les serveurs ديال GMT. انا نوريكم هنايا. المهم دابا هنايا constatينا واحد ثلاثة، الا درنا طلقنا الانترنت automatiquement غادي يمشيو لينا. هما مشاو كلهم ولاو بالزرق، كلهم ولاو بالزرق، كانوا بال gris ولاو بالزرق. دابا غادي نحاول نوريكم les paramètres. هذه هي الساعة ديال ال GMT، يعني ماشي الساعة ديال التليفون، هذه الساعة ديال GMT ديال les serveurs GMT. هذه هي الساعة قلت لكم automatiquement كيكون محقق مع ال GMT. هنا la batterie ديال هاد ديال ال constateur، قلت لكم une fois كتكونيكتا معاه. الا كانت شي constatation déjà كاينه هنا وانت ما كنتيش في الدار، كان كيسجل راسو، ملي كتكونيكتي automatiquement كيدوزو ال site. مثلا عندنا واحد جوج ديال الحمامات مثلا بحال هكا، غادي يجيو في دقه واحده، نديرو بحال هكا automatiquement كيتسجلوا بنفس الثانيه. بحال دابا هادي تسجلات مع 10:07:48.260 millisecondes. هنا في ال déclaration الثانية كتلقاها مع 10:07:48.871 millisecondes، يعني فارقين غير بواحد 600 millisecondes، يعني في نفس الثانية، حيت جاو كلهم، حيت بجوجهم تكونستاتاو في دقة واحدة. حتى هادو نفس تماما في نفس الثانية. هادي كنعاودو نديرو واحد test. هنا مثلا الا بغيتي تخوي هاد ال compte، supprimer داكشي اللي هنا، تتبرك على هادي صافي كيتخوى. ها هي صافي كيتخوى، ما تيبقى فيه والو، les constatations اللي كانوا déjà دازو كيتخواو. هادي في حالة كديرها الا بغيتي تخوي هاد ال constateur باش يبقاش عامر. اما les constatations راه déjà دازو ال site. وواحد الميزة اللي فيه مثلا les constateurs التقليديين ملي كتسالي course كتمشي دير constateur ديالك للجمعية كتخويه، هذا automatiquement راسو كيتخوى، يعني synchronisé مع ال site، يعني غير كت constatation كيكون الانترنت في التليفون automatiquement كيتخوى في الانترنت، يعني les données ديالك، les déclarations ديالك كلهم كيمشيو للانترنت، يعني ما كدير حتى شي مجهود انت، ما كدير لا ما constateur لا حتى حاجه، كدير غير حمامك نهار logement automatiquement كيتونلوجا عند الجمعية بالماستر ديالها وب l'application. بالنسبة l'application ديال اللي كتكون liée مع الماستر، كتكون application كتانستال في ال PC وال master ديالها تكونيكتا مع ال PC وكتتم ال logement عادي. ممكن télécharger ال PDF ديال ال logement ديال كل متسابق. بالنسبة ل هاد ال constateur كيتشارجا ب chargeur بحال ديال التليفون type C. ال constatation حتى هي كتتم بطريقة عاديه. La garantie ديال ال constateur مده ديال عام، garantie عام. هاد les magnétiques تما متوفرين على طول السنه، يعني ما كاين حتى شي مشكل في هاد الاقتناء ديال هاد les accessoires ديالو. حتى les déclarations كيتمو بطريقة سريعه. غير كتحط هنا، صافي automatiquement كتاخد الساعة ديال الوقيته اللي تحطات فيها، بحال هكا، الوقيته اللي تحطات كتاخد الساعة وكتسجل عندك، كتسجل في الماستر وكتسجل في التليفون وكتسجل حتى في الموقع، وال résultat كتلقاها مباشره. ونتمناو نلقاو الاعجاب ديالكم بهذا المنتوج هذا، يلقى الاعجاب ديالكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.